كنت احب عبد الحليم حافظ. عود حالي. كاظم الساهر بدون منازع. طبعا. wow. بدون منازع. ابو وسام، الف تحية له وين ما يكون. ابو وسام احنا دائما مفتقديه صراحة يعني. كقيمه فنية وكمنجز وك متواصل انت معه؟ ماكو تواصل، بس هو عايش بداخلي. هو اعماله عايشه بداخلي. اكثر الاعمال قريبه لك؟ يعني شوف، انا حتى بالفترة الاخيرة طبعا كنت اجازف. انت تدرين انا من النوع المجازف، غنيت. بس ابدعت. انت غنيت انا وليلى. انا وليلى ابدعت بيها live بنادي العلوية. نعم. كانت امسية صح للعوائل، ابدعت بيها صراحة. يعني دائما كل الحفلات اغني بيها. كانوا جماعة يقولون احنا ما نريد تغني الكاظم، يعني انا اعرفهم، اريد اغانيك، اقول لهم اغني الاغاني مو انت حاب الاغاني، بس قلت لهم انتم مثل ما انتم تحبون انا احب، ما اريد. كاظم موجود هسه حاليا، بس هم انا رسالة من الرسائل مالتي انه انا اخلي اسمه حتى بالحفلات البرة.